السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ الصحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير. معكم قناه ايمن رضا. اليوم البنات بغيت نقدم لكم واحد بسبوسه خفيفه على القلب، كتجي زوينه ديال الشكلاط. فايته مشاركه معكم بسبوسه، اول بسبوسه شاركتها معكم هي اللي درتها بالداناب، وثاني بسبوسه شاركتها معكم فرديه هي اللي درتها بالحليب. هذه البنات بسبوسه بالشوكولا، كتجي بالكاكاو وفيها دانون، حتى هو دانون فاني، وبس زوينه ساهله دغيا توجديها في الدقيقه الاخرى. يعني يجي عندك الضيف توجديها دغيا. كان هاد المقادير هادو اللي غادي نقدمهم لكم دابا البنات، كنطحنهم كلهم في مولينكس، ماشي بحال البسبوسات الاخرين اللي كنت قدمت لكم كتصاوبوهم غير بالفوي. وهذه كتجي زوينه البنات. غير بقاو معايا وتبعوا المقادير، تبعوهم زعما ما نقولش تبعوا كيفاش غندير كل حاجه بحاجه باش تصدق لكم وتجيكم زوينه. كنتمنى تجربوا اي وصفه قدمتها لكم البنات في القناه، غير جربوها. ما عجباتكمش، ما صدقاتش ليكم، ماشي حاجه، كتبوا لي في التعاليق وانا نقول لكم المشكل مناش. اي حاجه بغيتوا تسولوا عليها البنات كتبوا لي غير في التعاليق ونرد عليكم. مرحبا والف مرحبا. دابا البنات ندوزو للمقادير. حاجتي هنا البنات، عندي 3 البيضات، عندي هنايا 2 خمارات، فانيلا، دانون فاني، كاس ونص ديال السميده رقيقه، السميده اللي تكون نوعيه جيده، عندي كاس لاروب ديال السنيده، عندي كاس الزيت، وعندي هنا البنات 2 معالق ديال الكاكاو. والمول راني ديجا وجدتو، دهنت فيه الزبده ورشيت عليه شويه السميده رقيقه. ندوزو على بركه الله لطريقه التحضير. نبداو البنات في طريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. غنديروا البيض، يكون مغسول قبل، يكون على درجه الحراره ديال المطبخ. نوصيكم البنات الا بغيتو تصدق لكم شي وصفه ديما البيض تكونوا مخرجينه قبل. عندك هو، عندك الحليب، عندك دانون، ضروري 3 البيضات، عندي كاس الزيت، كاس سنيده، نديرو دانون، ما بغاش تكب لكم ديروا ليه العاشق. فانيليا، غنجمعو كلشي غنديرو جميع العناصر، غنديروهم في خلاط كهربائي. غنديرو كاس ونص ديال السميده رقيقه، غندير 2 معالق ديال الكاكاو كبار، سمحوا لي التخماليه باش هي كيعطينا هذاك اللون في السميده رقيقه. غندير 2 خمارات، هما اللي بقاو ليا، بقاو 2 خمارات. وضروري غنشارك معكم السقوه باش غادي نسقيها من غطيب ان شاء الله، حيت خاصني نوجد السقوه. اون فوا غادي نطحنها وغنكبها في المول وغنخشيها في الفران. انا راه سخنت الفران راه موجود، غادي نوجد معكم السقوه، حيت السقوه خاصها تكون بارده. ها نتوما البنات بقاو معايا تنطحنها باش ما تصدعكمش ونوريكم كيف جا الخليط. ها نتوما البنات من بعد ما طحنت الخليط ديال البسبوسه شوفوا كي جا. دابا غندي نديرو كتهنيكم دغيا كلشي كديروه في المول وتهناو. دابا غنكب كلشي في المول ديالي، ساهله دغيا توجديها. سمحوا لي طاح على هذا، راه زدت قرصه ديال الملح ما ذكرتهاش لكم،
لتصحيح الذوق. الفران ديالي راه مشعول، درجه الحراره البنات 88، ونقصوا البوطه مهيله، خليوها طيب على خاطرها. تقريبا راه كطيب نص ساعه حتى ساعه الا ربع، راه بحال الشكل ديال الكيكه. بقاو معايا ونوريكم كيفاش جات في الاخر. البنات دابا غادي نوجد معكم السقوه اللي غنسقي بها البسبوسه من بعد ما طيب. هنايا البنات انا راه درت بحال كتقولي 2 دراهم ديال الشكلاط، غير الشكلاط العادي كاع. غادي نزيد عليه كاس ديال الحليب كيف ما قلت لكم، غنزيد كاس الحليب، وهنا زدت معاه معلقه غبره ديال كاوبيل البنات. الا ما عرفتوش ها هو راه كيدير غير 5 دراهم، هاد مالين 5 دراهم تلقاو غير 5 دراهم. صافي انا حركته. غادي نزيدو عليه باقي ليا واحد شويه، واخا قلت لكم كاس الحليب انا نزيد واحد شويه، داكشي اللي بقى في الكاس نزيد لها واحد الربع هكا. وغنديرو فوق البوطه وغنبقى نحرك، يعني يدي ما كنحيدهاش باش ما يتحرقش ليا الشكلاط. اجيو معايا ونوريكم كيفاش. ها هو البنات انا درتو فوق البوطه، ديروا عليه بوطه شويه يكون مهيله، كتخليوه نخليه واحد شويه على ما يذوب داك الشكلاط. شتي البنات ها هو كنبقى مستمره في التحريك. شتي البنات ها هو راه داب الشكلاط، بقاو كتحركوا فيها. شتي باقي ليا الجناب، بقاو تحركوا مزيان. صافي من توجد السقوه ديالنا غنطفي عليها تبرد، ومن تخرج البسبوسه ديالي نسقيها وهي سخونه. خاص تكون البسبوسه سخونه والسقوه تكون بارده. البنات من بعد ما خرجتها من الفران راه باقا سخونه. دابا غادي ندير لها هكا بهاد الشيته، بس ما عنديش العود الكيغدون سالي ليا داك الكبير ديال الشوا باش نسقيها مزيان وتدخل ليها السقوه. الا بغيتو تقطعوها نتوما اصلا طريفات وتزينوها ماشي مشكل، انا كنفضل بحال هكايا باش نسقيها. راه ما نقولش لكم البنات فاش غتبرد راه غتجي زوينه. من الاحسن تسقيوها وديروها في الثلاجه، راه كتبرد كتجي غزاله. ها نتوما سمعوا كي باقا سخونه. شتي ضروري البنات كيف ما قلت لكم تكون السقوه بارده. شتي البنات راه كتشرب السقوه زوينه مع داك الشوكولاط غبره ديال الكوبيل، كيعطي واحد التعليكه. ما تجهدوش عليها العافيه ملي كتكونوا كطيبوها، خليوها طيب على خاطرها باش طيب لكم من الداخل. هذه نصيحه لا في الكيكه لا في البسبوسه لا في اي حاجه. غنخليها دابا البنات تشرب السقوه مزيان، ومن تشرب السقوه غادي نزوقها معكم باش اللي عندي موجود اللي متوفر عندكم سقيوها. انا غير سالا ليا الشكلاط، كل ما كان سالا ليا كنت غادي ندوبو ندهنها بالشكلاط من الفوق وندير ليها بحال الشكل ديال خطوط اللي كنديروا في ديك الحلوه ديال الرخامه بحال هكا كتجي غزاله. بقاو معايا ونوريكم كنزوقها. البنات ما قنعتنيش ديك السقوه، جاتني من الفوق هنا واخا غنزوقها ما غتبانش. ها نتوما البنات راني درت 2 معالق ديال الحليب هنايا، ودرت 6 حبات ديال الشكلاط عادي، خليتهم يذوبوا على بوطه مهيله وكتبقاو تحركوا. اون فوا كيذوب داك الشكلاط والحليب كتزيد عليهم دانون دانيت شوكولا، كان عندي موجود في الثلاجه، لقيت واحد الحمد لله ما لقيتو بعدا. دابا غادي نكب هاد الخليط، راه اصلا فايته مشاركه معكم في واحد الكيكه الا بغيتي تشوفوها، فايته دايرها معكم.
غتلقاوها في القناه. صافي من غنزوقو بها ديك الساعه زوقو من الفوق باش ما بغيتوش الشكلاط الكوك اللي بغيتو، فيرميسيل، الالوان، كحل، فاش اللي بغيتو. وكفاني الخليط ها هو، وغنديرها في الثلاجه تبرد عاد نزوقها باش ما بغيت. بقاو معايا. ها هي البنات من بعد ما زوقتها كيف ما قلت لكم الزواق حسب الاختيار. انا زوقتها سبيسيال حيت غدا عند خويا يلاه تزوج، الله يكمل عليهم بخير. من هاد المنبر كنقول لهم مبروك عليك اخويا، وباش ما تمنيتي ان شاء الله، والله يوفقكم الخير والله يعطيكم الذريه الصالحه. وهاد الكيكه غنديها ليه ان شاء الله، ديروا معاه كاسكروط. كنتمنى تعجبكم، ماشي حتى كيكه سمحوا لي انا بديت كندخل نخرج نهضر بسبوسه. كنتمنى تعجبوا وكنتمنى تعجبكم حتى نتوما، وكنتمنىكم تجربوها وتردوا عليا في التعاليق. غير جربوها البنات، راه كتجي خفيفه خفيفه وزوينه وكتجي معلكه بداك السقوه والزواق كيف ما بغيتو ديروا نتوما. انا شات ليا هاد الزواق حيت كنت كنصاوب به الصابلي، بقى عندي في الثلاجه هو باش خدمت به. كنتمنى تجربوها وكنتمنى ما نطولش عليكم هذا الفيديو، وكنقول لكم بسلامه. وما تنساوش ديروا لي اللايك وابوني فضلا وليس امرا، وباش حيت نتوما اللي كتحفزوني وتخلوني ننزل لكم فيديوهات جداد. دعموني باش ديما نعطيكم الجديد. مع السلامه.